سلامات عنها باللي كبرات سمعت فنوميتون 4 راديو في مقالة على زينات الساعات حزنا قريبنا لنا مس زينات الساعات تسفاي صقاويه بمداي تكنيك ميكائيل معنا حابرناكم خنصنحنا فلماجن حصرت زيناتات كقدم قلص انت اسرارحه كيدي چرتان عدغيتن منغسن ممحياش ايجيبي سبحال سرعات بمتتصاوب نابتكبارو سراح كمساغاغر بيرو فاينانسن متحبار هافتن تግራይ فليطلم بز مسرت محبرسم نقد تግራይ ناب زمناو سرعات اسرارحه عدغان چرتان كاتو مزغبا كم زجمر اتي بيرو علاو غيرلم بيرو فاينانسن متحبار هافتن تግራይ اب فاصاصما زغاطم صغمات مفتاح علمو كيد منغساو عدغان چرتان بأونلاين مكياد أبغلغالت زوعلو سوفتوير محبرسم نقدي اللاليلم حلفيت بيرو فاينانسن متحبار هافتن تግራይ دكتور محرت بيّن سرعات فاينانس تግራይ دحرتي صنتتاو كينات كبير عنوت بصحي وإزبلا خوينن دحري وعلي بريتوريا كيدي تكبار فاينانس تግራይ ناب نور نمملاس صعرنا تخايده يكبلا غليصن نات مقصلتا دما حزيز ساعاتو زلو زمناو سرعات اب ملا هاغرنا تتكبره اب تግራይ تدناغي صنحيوم حزغن محبرسم نقدي ابز سرعات تمزغيو حقاو بزخونه منقدي سراحتهم كوغنو زخل عدل كمزلم دكتور محرت غليصن محبرسب نقدي تግራይ كاب فيدرال بزمصو سوميا سلطنا سواب خوينم اب قصلتي 3 معالتات دما ابز سرعات كمزغو بمغبار اب سرعات فاينانس تግራይ اونتاو قده كم زهلو تغليصم بعل سلطان عدغا نبرت فيدرال زاو سلطنا تقاقما ايجيبي قدم حزيب ورقه زكايد زنبر چرتاتاتن عدغاتاتن منغس زترف زمناو سرارحه مخانم اتم سوميا غليصم ز سرارحه گنزباوي وصاتات غزين غلبوتن كاب مقطاب حليفم زنبرو قدفتاتن بمفتاحن منغسن محبرسم نقدن زربح مخانو تغليصم ابز بجت عامت 500 بليون بر منغس فيدرال بسرعات محضر كمزلن ابز معبل عدتاتون وصيتاو مخانز غلصو تم سوميام قدموت كالات منغستي ابكيد عدغاك فصمو زتلموم تغبارات بمحاز كابتل موصع عدغيت كيفصمون كالو تزملكتو ماكلات ون اتحابريتا بسرعات ككاتاتلون زحجز يتباهلم هافت منغسي كابسساك ساب 700 اب عدغي زوعل بمخانم نازل علمتن وصاي بلمداوي سرارحن نموغان اصغامي زبلو تم سوميام محبرسم نقدي حقتاتن ممرحتاتن عدغان چرتان بمغنزاب ابز زمناوي اسرارحات خاتيتم بعلمن عدمن بزربح ملكعو كنقاسقاسو زحجزي ونيلم ابت سلطان استرخوم نغادو بوغنم از حدو سرعات بملا نغادو غنزابه كلون مغبار ماخل سلطانا كخفتن بقلطف تكبرني يغبا كبلو اغنزيوم كبل دمص ويانه تግራይ صبصيبم اب زوادو تግራይ دحري صنتتاو كينات سرع فتنا كيهابات صنحا وردا رايا لاماطان كتما لاماطان حويسو اب كلن ورداتات بهراو فتنا شامناي كفلي كايدالم ابتي اب حدميتن 40 خلتن ابيات تمرتي كايد زلو بهراو فتنا شامناي كفلي 4550 تمهرم يساتفو كم زلوون اب ممرح محبراو المعاتن برغاز تساتفون تطقامنت حبرت سب زوادو تግራይ طمات تمرتي ممهر سمان مولا حبيرم كما قالصا ممهر سمان اتم تفتن تمهارو بالعل عرس امنتن بقعاتن فتناوم نخكاتاتلو قدمن دحرن اب وان فتنان كتكبروا زلو تغبارات تنصيرن بلصات سراحت مدلاوات እና ተተግበሩ ጽንሕን ትኾን በፍላይ اب ከተማ ማጫው ደማን ሁለን አብያተ ትምርት ዘሳተፈ ውድድር ሕቶን መልስን በመክያድ በقعاتም ክምዘኑ ተገሪም اب وان ፈተና ከጋጥም ዝኹል መሐለኻታት አቀድም ካን መውጋድ ብሰገበረ ቅድመ ብድላው ደማ ተፈተንት ተማረ ፈተናውም ተረጋጊዖም ዝፍተን ለምቹ ኩነታት ከም ዝተፈጠረሎም መምህር سمان وسيخم حبيرهم اب وردا سامرل علي حدميتين 78 مناسين زي حقاو سدت كم تساطحو تحبيرم زي حقاو سغرا دوبو سدت هيوت مناسين ناقزف سلازركب كله زملكتو الصمر بمهابن اب زلو وبوتا سريحم كلوت كم بزخلو كنسرحو لي غبا كبل بيصحفت زفر تتقامنتن تساطفون محبرسه وردا سامر غليصم اب توردا زغيد علي حدميتين 78 مفراي مناسب زي حقاو سدت كم زخدن نستفالالي صقمات تقالعم هلاوم اتبيت صحفت حبيرم
እቶም ካብ አፍ ሞት ተሪፎም ዝምለሱ ወይ ዝምለሳ መናእሰይ መብዛሕትኦም ናይ ስነ አእምሮን ስነ ልቦናውን ጸገም ዘጋጠሞም ስለዝኾኑ ዝተፈላለዩ ሓገዛት አዋዲድኻ ናይ ስነ ልቦና ሕውየት ክረኽቡ ንሰርሕ ኣለና ክብል ድማ ወሲኾም ገሊጾም ኣብ ቤት ጽሕፈት ዘፈር ተጠቃምነት ኪላ ምልዓልን መውዳብን መናእሰይ ወርዳ ሳምራ ኣይተተኸልቲ ተካይ ከም ዝበልዎም መብዛሕትኡን ስደት ዘምርሕ ዘሎ መናእሰይና ኣብ ከባቢኡ ዘሎ ጸጋ በአግባቡ ኣብ ክንዲ ምጥቃም በአቋራጭ ሃፍትን ምእላሽን ከበጽሖ ዝኽእል ሓደጋን ጉዳኣትን ሰአን ምግንዛብን ጉዳይ ሞትን ህልቂትን ካብ ምዃኑ ዓርሱ ከድሕንን ኣብ ዓዱ ሰሪሑ ክልወጥን ይግባእ ክብሉ ገሊጾም በዋነት መንቀልታት ስደት ክኾኑ ዝኽእሉ ምኽንያት ድማ ይብሉ ሰነት ስራሕቲ ፖለቲካዊ ቅልውላውን ኑሮ ውድነት ስእነት ሰናይ ምሕዳርን ተስፋ ምቁራጽን ስደት ካብ ዘዳርጉ ቀንዲ ተጠቀስ ምኽንያታት የሚሎም መተሓበሪ ስራ ዕድል ፈጠራ ዝኾኑ መምህር ፍሳሐ ወልደ ኪረስ ቦገኖም ኣብ ዝቕረጹ ፕሮጀክታትን መናእሰይ ብምሕቋፍን ልቃሕ ዕድላት ብምችቻውን ስራ ዕድላት ዝፍጠረሎም ባይታ ክማቻቸውን ግቦ ትኹረት ብምሃብ ክሰርሑሉ ይግባእ ኢሎም ነዚ ዝፍጠር ስራ ዕድል ዘቃላጥፍ ካብ ጣብያ ክሳብ ወረዳን ክልልን ስትሪም ኮሚቴ ብምጥያሽን ካብ ምምሕዳር ቤት ጽሕፈት ዓቃቢ ሕጊ ፖሊስ ወዘተ ዝመሳሰሉ መዳርክቲ አካላትን ብሓባር ብምስራሕን ናይ ስደት ዕድመ መሊኡ ጠጠው ክብል ክንሰርሖሉ ይግባእ ክብሉም ወሲኾም ሓቢሮም ክብል ጉዳያት ኮሚኒኬሽን ዘዋዱ ምብራቅ ትግራይ ጸብጺቡም ممحضار ورد حوزين زلاق حويتها في تفترو نخرجاجز كله زملكة أكلنا تينت منفس جبيتو حلف نوتو بزجبان نخفت سماجن زيبلهم تم محضرنا الزجن زباب برسات دنن صدقها أن بموجد زلاق حويتها في تفترو نرجاجز بزبل مري حساب كلا تتها في تفترو أمرار حن سوميا حقنا أكلت سطتن عسران سلستن طبيعتاتن ما أخل ورد الساتفلهم وعلى دني أبي السالط الأوانم حلف زفر غطوا ورد حوزين أيت برهان هايلاي برسات دنن صدقها أن تاوردام كاب وانات محايش مهلاون أب شدش تطابعات تاورداجن ملي دو كبل كم زيخ عالم بمحبار حويتها في تفترو ملي خاب مرقاتنا بربح عن معال حبرة سبز ساتف سرحتي حلواكن كنن كتتلن تخرة توهي وكسر راح كم زقبا أردهم ونما حضار ورد حوزين عيت تخلي جورجيس قبل كده نقص على عدوت ود سبن انسان مسهاف تفترة استأساس مخان بمزخر أب معجات برساتن دن صدقها سن أب مرجع زلاق حويتنا هاف تفترة نحدن كلتن أكلات راح زملكات كم زي خنا بونا بمردا برسات دن صدقها سن معجات تجمر حجاوز مسرحات تناخيرهم من خد صلن كل زملكات أكل أب زلاق حويتها هاف تفترة كعسلن أجنزبهم تساتفتو على دن بوجنم كم زبلوا على أب عمت حادق زي طرح زي خونس ببق زي وك كاير كم زلوا بمقلاص أب كباب يوم زرعي برسات دين صدق حسن دون خبل زكا لهم صعر كم زقبرو تزاريبهم كبل حبريتان ركبن ورد حوزين صبصيبهم إسرائيل أبزيز غصل زلو مصنات عليه توسخ 54 فلسطينيان أب تقتلوا زل أوان قصر موت غازان أب 55 شح صغر تبايلهم كاب ورحة قمت إسراء 13 جميرو أب متكعت إسرائيل أساس حادميتن 17 شح فلسطينيان كم زقسلهم منستر عنا تاغرف لي طلهم كاب ورحة قمت إسراء 13 جميرو إسرائيل أب مدربادا غازا بزكايدو ناي عليت كوينات بوحدهم 54 شحن 981 فلسطينيان كم تلم منستري تعنات مالي سولو سافليتلم أبز حلفو 24 ساعات 54 رساتات ناب هوسبيتالات كموصون كلهم 305 سبات كم زقسلون زد ما تقلال قطر نايتهم أب متكعت إسرائيل زقسلم 126 شحن 920 كم زبصح مجلس منستر عنا فلسطين يملخت بزحات قدات جنا أب تحتي فرسراسن أب صرجاتاتن تعاطيهم علوم مخنياتو رديت زهابو سبات كبصحوم سلازيخلم وسيخو سراويت إسرائيل بعصر شمونت مقابيت أب مدربادا غازا متقعتتاتو داغماي كم زجمرن كابون دحردما 4,700 سبات كم زقتلن كم بزقتلن كالوت 10,4,879 كم بزقسلن زدما نتي أب ورح طرز انحس من معمقرات تخسن ملوات أسراتن أفريسم أب زحلف ورح دار أهقراو بيت فرد من قدم منستر إسرائيل بنيامين نتنياهو منستر مكل خالد نبر يا أب جالانتان أب غازا بزفتسمو جمنات كويناتن جمنات أنصار سبعونتن نبي مأسر تتزاز أوصي لمنيريم إسرائيل أب العلت كبابي بزفتسمو كوينات أب هقراو بيت فرد مصنات عليتون يقاط مالو كبل مرب بحبريتانا دلو يملاخ
أب حد خلاي بركبي تمرتي أستوريا بسفة تخصي بو حدو 10 سبات كم زموتو سبسلطانة هاجر قلص كنتبا كتما غرازي لك كهار أبتي لومين غو سفة متكعتي سبات كم تقتلم أرقاقي صلوم تمارو كابتم زبصحوم قديات قينم كالوت بركت زبالو سبات كم زقسلون نمفلات تخائل لهم تم قديات شدش دكانسيو سلسل مادك توعتي مخانم سمزت هاجر تقيسم علوم بوليس كم بزبالو تي متكعتي فتسيم زبال زلل عتو تحريتي أبل لكالاي بركبي تمرتي دراي إرش زبزاناقس أبي كبابي ساعة 10 زفت صمت كعتي عرس قتلت كم زفت صميوز منزلهم تشعنت سبات زقتلن بوحدو كالوت 10 تغلت زغسلن ود 21 عام طرطور زيغات هاجر أبتي بيت تمرتي مهار من بارون أبي مونغو كم زقارتون منستري وشت أو قدات أوستريا قلصم تيز تقاملو كل تبرات بحقا من قد زوننا مخانون سمزي أملاخي تمالوم منقست تاقر نقداتنا يتمت كعتب نمزكار سلسة ناي حزن معالتتات أو ويجلو كمز أبصى بي بي سي فنوميتنا بعتن طبعت رديف يمغل على توزينات الساعات يخم بمكتة اللي تركبوا كبرات سمعتنا حزر ما بزرزر كرن يومنا بزحرنا يوم زيناتات كوسدكم أب زمن تمرت غلتشنا سر شوعاتن تفتن تمهارو شامناي كفلي تزفتون لزلو هاوهو أب أزيو أتقام كونتات خوينو ميفتون كم زلوم بريزيدنت اكزيام محدار تقراي جنرال تادس ورده قليصم أب تقراي بسخايدس انت تاوكينات مخنيات كفتونو كاب زقبهم حدميتن 50 شيح تمهارم شامناي كفلي تموش 6 شوعاتن شيح طرحنا بفتنا كم زاتو دما تقليصم كيروس حدش توساخ اللوام لوم علت سنة 4 عام تمرت بعلي أب استجمر بهراو فتنا شامناي كفلي ترخيبهم نت فتنا زجمرو بريزيدنت اكزيام محدار تقراي جنرال تادس ورده تفتنتي تمهارو شامناي كفلي أب أقام خونتات خوينم يفتنو كم زلو زقلص خوينم يخونم برن معوات تفتنا كاب تفتنتي تمهارو بزحلفة ممهرانن خالقوت زملكتهم أكالاتن بزقبا حلافنتهم كم سواتو توم بريزيدنت قليتهم أبتقرأ كلهم تمارا شامنا كفلي إذا حد ساعات فتنا جميرة مدلهم تفتن اللوز الله خناتات قلت إيه تعمل تسقون خناتات وينهم يوم تماهيرهم تسقون خناتات وينهم ونيم فتن زدهم بناتو مهران تمهار كل ذكالهم غيرهم تسقم خناتات ونا تمهار ثاني حميم وددون تسقم خناتات وينهم دقونا مهر ثاني حميم مجمرة درجة تنا عمت سعري وعبدي كم من شامنا كفلي تفتنتن وددن ممرانن تنازيد ما بتصبو وصيت حالفوا يوم امنه لني وصيت تمهارو تفتنتي بهراو فتنا شامناي كفلي تግራይ مستزلاتو خونتات اب ግምስዘቶ ከም ዝኸውን ዝገለጹ ፕሬዝደንት ታደሰ ወረደ እቶም ፕሬዝደንት ቅድሚ ብዙሓት ዓመታት ይመሃርሉ ኣብ ዝነበሩ ሙሉ ቀዳማይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ መሰረት በምርካብ ፈተና ዘጀመሩ ኮይኖም ኣብ መላእ ትግራይ ንዝፍተኑ ዘሎ ተፈተንቲ ተምሃሮ ብሄራዊ ፈተና ሻምናይ ክፍሊ ሰናይ ትምኒቶም ገሊጾም وصيت كل الشمس زتماچاچو خناتات زتماچاچو ناي ممهارن مستمارن خناتات يزبد او زصقم زي خوينم زفتون وغن كمتو افصفادلي حمي ونزر ناي صبق كبريم زول امنات لني اني وصيت اندرستاندابل كوني صعرهم قد بتعم زادن نقيم سلازي بزي مسارات صبع عدل كبيري فتن بقاطعهم وانا مساراتنا زلنا ادم تمارين ناي إلمنتري هذا بيتمرت زي اي تماهيرة تصبع قاطع مدما ادم تناشال شايك في الفتنة افزيا تفتي نفتاز تفتن كلها كفلية تناي مجمرة ناي تمهارو ورا تعشق ناي فتنة ادي دون خفيته توصل تمهارون عدلة شعون بتعمم تشوفنا تاتينا ورا انفاق تشعزنا ورا حزون زي متشوفنا تاتهلون قرب حاش دهوني هون صبع عدل يقارن خلاتنا نتجارب يعني له حلافي بيرو تمرت تግራይ دكتور كيروس قعش بوغنم ابز حز اوان زوهاب زلو بهراو فتنا شامناي كفلي بسنكي اب تግራይ زغاطمه صنتتاو كينات اناتوهاب صنح ناي مكحا سرحتي ناي مودعتا كم زخونه بمغلاط اب تግራይ كفتنو كاب زغبوم زنبرو 150 شح تمهارو بسنكي صنتتاو كينات ن67 شح تمهارو طراح ات فتنا يوهاب كم زلو دما ابريهم
زي ያው ናይ መካሓስ ናይ መወዳእታ ናይ ዝኸውን ፍተን ትምህርቲ ዝጀመርና ለን ከባቢታት ማለት እዩ አፍተም ዝቆጽሉ ተሓራዘ ወጽ ከባቢታት ትግራይ ሓራ ወጽ ከለ ትምህርቲ ክንጅምር ከለ ከዓ ናይ ባዓል ፕሮግራም ንኸተለል ዝኸውን ዝለም ዓንት ጀሚርና ያዝኘና ፈተና ተኻታል 3 መዓልት ዝወሃቢ ኣብ 79 ወረዳታት ትግራይ ውሽጥ ኣብ ዝርከባ 1165 ኣብያተ ትምህርቲ ውሽጢ ዝመሃሩ ዝነበሩ ልዕሊ 67 ሽሕ ተማሃሮ ሕዚ ሻምናይ ክፍሊ ዝወስዱ ዘለው ሎም ዓመት ጀኖሳይዳዊ ኩናት ኣብ ልዕሊና ዘይፍጸም ነይሩ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት 150 ሽሕ ዝኸውን ተማሃራይ ይኽፍተን ነይሩ 67 ሽሕ ዝኸውን ተማሃራይ ሕዚ ዝፍተን ዘሎ ያው ከም ዝገልጽኩም 79 ወረዳሃት ኣብ ኤጀንሲ ምርግጋጽ ጽሬት ትምህርቲ ትግራይ ዳይሬክተሬት ምዘና ትምህርትን መጽናዕትን ብሄራዊ ፈተናታት ትግራይ ዶክተር አረጋው ዘፈሩ ብግዶም ዝምልከቶም አካላት ነቲ ፈተና ዝገበርዎ ምድላው ዝሐሸ ከም ዝነበረ ዝገልጹ እንትኾኑ ይኹን እምበር ከም ገለጻቶም ሓላፊ ናብ ብሄራዊ ፈተና ሻምናይ ክፍሊ ክምዝገብ ካብ ዝተተለመ 71 ሽሕ ተምሃራይ እቶም 67 ሽሕ ጥራሕ ከም ዝኸተቱን እቲ ኣብ ፈተና ተቐሚጡ ዘሎ ተምሃራይ ድማ ክሳብ መወዳእታ ነቲ ፈተና ትኹረት ይቡ ክሰርሐሉ አገንዚቦም ስለዚህ ምድላው ጽቡቅ ነይሩ በተለይ ተምዝገባ ታይታፍት ምድላው ሓደ ሽግር ልተረአየ ክምዝገቢና ለሐዝናዮ ተምሃራይ ኩሉ ኸቲቱ አይመጸን ከባቢ 4000 ዝኾን ተምሃራይ አቋሪጾሎ እዚ በጣም ዓውይ ኪሳራ ኢል ትግራይ ክሳብ መጨረሻ ሰዓት ምድላው መጽናዕ አሎ እዩ ምኽታቱን ልተርፈና ተምሃራይ ክሊ ይውልን ማለት ምስ ክንደይ መከራን ግፍዕና ሓምሻይ ክረምቲ ኣብ ኬንዳ ክንኸርማይ ንኽእልን ክብሉ ካብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ትግራይ ዝማዛበሉ ወገናት ሓቢሮም እቶም ተመዛበልቲ ዝብሉ ኣብ ቢሮ ፕሬዚደንት ምሕዳር ትግራይ ኣብ ዘካይድዎ ሰላማዊ ሰልፊ ቢንያም ሃይላይ ተኸታቲልዎሎም ህዝብ ትግራይ ብሰንኪ ኣብ ልዕሊኡ ዝተኣወጀ ምጽናት ዘርኢ ኩናት ብዙሕ ግፍዕን መከራን ወሪድዎ እዩ ፍላይ ድማ ካብ ዞባ ምዕራብን ጸለምትን ዛላምበሳን ኢሮብን አለመጣን ዝተመዛበሉ ወገናት ምስ ቁርን ፀሓይን ጥሜትን ሕማምን ኣብ ኬንዳ እናተሳቀዩ ይርከቡ ሕዚ እውን ሓምሻይ ክረምቲ ብዘይ ሓገዝን ደገፍን ኣብ ኬንዳ ክንከርማይ ንኽእልን ክብሉ ኣብ ቢሮ ፕሬዚደንት ግዚያዊ ምሕዳር ትግራይ ኣብ ዘካየድዎ ሰላማዊ ሰልፊ ሓቢሮም ምንም ሕዚ ንሕና ኣብዚኣ ህፁፅ ንብላ ምግቢ ሃውና ክዳን ሃውና እኽሊ ሃውና ምንም ኣይኮነን ሕዚ ምናቱ እዚ ዝቆበጽናዮ ዝተጸንዐ 5 ዓመት ዝተጸንዐ ጉዳይ ስለ ዝኾነ ሕዚ ብቀጥታ ኣብዛ ሕዚ ሰዓት ኣብ ውሽጢ ኣብዛ ሰሙን እዚ ኣብ ውሽጢ ከይነውሐት ነዊሕ ግዜ እውን ኣይንደልን ዘለና ሕዚ ኣብ ውሽጢ ሰሙን ካብ 10 15 ካብ ዘይዝነውሕ መዓልቲ ንዓድና ንኽወስደና ኢና ናትና ኣብቲ ዓድና ከይዳ ትሕማቕ ትጸብቕ ታዝ ፈረሰት ገዛ ዲያ ብዘይ የገድስ ሰዓርና ገርና እንዳ እግሪ ዕንጨትና ዲዩ ከይዳ ኣፍ ኮንብል ኣብዛን ውሽጢ ሓጸርቲ ኣብ መዓልትታት ወርሕ ከይቆጸርና ሳው ሰሙን ውሽጢ ንዓድና ንኽወስደና ኣታና ጻውዒት زي أول أنت زي كوينا زي أول تهزب زي تزي كوينا زي أنا نحط زلنا زي أي تقول أنت إلنا نحن ناقن لذي جزاء من قصي سامعين من لاش ده هذا نزعج من لاش صبوا تزي بناقن كاب زين كاس كاب زين خدنا إحنا توسخوني اليوم تم تمزابلتيم نبعلنا تسقيمنا نحرت السمنا أتسقيمنا خلنا براين خلل فلاي دما أبيات تمرت خوينا ولدوا كي ماركن عند سلاين دلن دحر مبال قبرت سنايت كالات دما أبي مزبع كارتاز قبر وزولو جوجي حواريتا كرم ويقبا قبلو قاليس نايت ولدو خيم مهر تنا أبيات تمرت إحنا نحزن إننا هذه أوزي أفتولدو بعد السف زي يبرس أجر نحدا علم حمش تعمد هي مهر مالتنا حدا ولدو مخلكات مالت عوي وضعنا بزح أجر يوضع لتونا وراي حزبنا أول طب حمام خمن دعتي أنا ما أقول خوف لنا إننا أغلى خيسان طلو حكمنا خيسان طلو نافت محور سوينا نخرج لنا قالتات بملو حكمنا نخونه بأنا يتجعلاني غزلو كله زد اللي خنا تاتسي بيرات بأنا يتجعلاني غنيه سلازي نبعلنا خوينا نتنبارين انتو ايتما زاول انتو لو سب اونينا تمالينا تجبنا لعل خمنا لك عور خوينو محبرسب تسقيمي يزلنا تسقم بزح عينتي مالي طرحه تما زاول تبقى تزيبلنا غيرسنا يصبو مسيداتنا انا معتم حريم معتم نيرموزي زيرم مسانا بزي سرح نيرم حزي وص توايل موت فيدرال منغست ماتي كارتا نيم غير صلاح ونصري حملو زيوني نيت عاوي تقاومنا معراب تግራይስ نيم حرا غيرم كارتا غيرم وصيم له حجه محارو تم سرحنا انا انجويز نور يوم ግን ዝገረም ዘሎ ስመንተ መሻጢራ ምሳብ ያመ ስለዚህ أنا نطرح نمولسنا زي كونس دخارتاون كسخاخن لو نورخ ملسنا إحنا نصير زلنا ما يتلم عنت
أبا موداتا غزياو محدار تግራይ ምስ ዝምልከቶም ኣካላት ተረዳዲኡ ኣብ ሓፂር ግዜ ተዘይሞሊስና ምስ ዝተፈላለዩ ጸገማትና ወላልኹን ባዕልና ክንምለሲና ክብሉ ተዛሪቦም ወዳታ ናይ ርእዮ ይዘብል ናቱ መይርና ካብና ዓው ክንዕገስ ኣይካልና ንሕና ተዓግስና ኢና 5 ዓመት ግን ሕዚ ግን ኣብዘይ ንኸርምን ሕጂ ንቤተ መንግስት በጽሕና ኣለና ፀሓዓን ተገዘ መጽዕና አንከሪና ሲና hana ምርጫ ካለ ማራጭ ይብልናል ኣብዚ ሞተ ኡመት ኣብዚ ሰብ ይረግፈና ይዘላ ኡንከድና ንመውትና ምንም አማራጭ ይብልናል በታሰለትና ዓቅምና ታዘለትና ካብዚ ኣቆይና ንመውት ኣብዚውን ሰብ ይመውት ይዘላ ኣብዚውን ይሐመም ይዘላ ሩሲ ባላሽ ይዘለት ሰብ ተዘይ ሞተ ደው እኳ ተበለ ናይ ኣምሮ ጸገም ይወጽሕሎ ዋላ ተወለዶ ህፃን ቆልዓ ከይተርፈ ናይ ኣምሮ ጸገም ይወጽሕሎ ስለዚ እዚኣ ተዘይ ተገራትልና ብቀጥታ ንሕና ናብ ዓድና ክንኸይድና ዋላ ምሰው ዘለጸላይ بإمن تجافاجفنا بتردينا بإمنا ولا أن تسخنوا تعلمنا أنا مقاديا سرقاقامي بصحفن بزواو سلفن قزام محدار تقراي زحاتتنا يحطو زاقيد زخوني يخون مفتحي رخبنا نكبل محبار سلساي زور دليت من برقزاك تمام مغاله مرارات قليصم اتمحبر نزبلا اب حلف حفشاو منقسقاساتون قصالا انفس راحتنا ديبون غازيطنياتات اب زهاو مغلصي فليمون بينه توساخلوم وانا فصام مسرح محبر سالسايزور دليتي منبر غزا كتما مقله ايتحغازي نغوس اب حفشاوي منقسقاساتن قصله انفس رحتي اتا محبرن ادهيبوم غازيطنياتات اب ذهب ومبرهي ابالات اتا محبر منبري ابايتن مركاب ناستات 7 عامتات ببورحو انعقرو خمز مصو ززخخرو خوينم نزين معوات ببوانو نستحتتو حتوتات دمام كيزاوي من محدار تግራይ مفتحين مقمات زريو تبغسوم ازيت حتي كبلو حابيروم تاوال بتسفا نلعل 7 عامت كافتات تركو قرشي ببور نعقره افت مجمريا كودون 20 ابعصو حساب عقيرو استودب ابال محبر مخاني فلت دحر متياش እዚ ካልኣዋይ ግዜያዊ محدار تግራይ حتونا بصحفن بهزواو سلفن እዚ ግዜያዊ محدار بيرو ከተማ ልምዓትን አቅሪብና ከመመራር ሓጥምረት ንፕሬዝደንት ግዜያዊ محدار تግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ ተደጋጋም ሰልፍ ገይርና ተደጋጋም ሕቶታት ተቅሪብና በኻልኦት ብጥርዓን ሰማዕ ብዝባል ለፍቲ ደጀን ቢሮ ብዘለው አቡይል ግብረ መልስ ክበና ተዘይ ኮይኑ ባዕሉ ክንዱ ለአክል ዝኹል ምልአተ ህዝቢ ናፍቲ ደጀን ቢሮ እናተመላለሰ ንክረኽበና ዝገበሮ حنت تبغسو اي نبر اي تحجازي وسيخم طرعان تقبلتي منغستاو اكلات غبو غبره ملسن خبنا بتعغستي ولا كنت تتصبنا زاقيد غنام زخون يخون مفتحي اي رخبنان زبلو خوينم بركت زبلا هفتي ابالات اتا محبر دمام ابزي تدليو نغرات يوعل مهلاو غليصوم يخون بر بطرعان سمعي استوابنا مبرهي غداي سالساي زور سا عكاري زفتحوا العجبا كساب خلت ورحي ابزل اوان نزو غداي بحلافنت زملكتهم ابيات عيو زرزر صنعاتن مفتح انفتن حيزن نقربا ممرحي سراح سلستوهابه نزي بتعقستي تصبوي زبل خوينو حزون جن ولا دحرت استقمت غزي كابت غزياو محدار سرخه ازي زبال مفتحي زي لمخان دلويت مايكرو فاينانس بعلي خمس قالصلنا سالساي زور سو عكاري كودب كلو قدم عصوا زنبره قرشي 5.5 بليون بتግራይ درجه اتعقار سو 20 قرشي حدحد اوال كعقر كل دحر 7 عامت ناي حدحد اوال عقار بمينيمم كامي تشحبصحلو ناي 20 عقار 5.5 بليون بتግራይ درجه انت خوينو ان مينيمم بافريج بعلبت دلويت مايكرو فاينانس ولا بافريج 50 تعاقيرو له بتግራይ درجه ناي حدحد اوال زولو كندي زاكل بليون استعاقيرو خم زلو رأيو اموداتا اي تحجازي كم زبلوم صقماتنا ببعلاوي عقمتاتنا ايوم زفتحو زبلو خوينم سلاز خونه دما كل ابالتا محبر حدنته وقالسو اطنخيرو كقصل يغبا إلهم اتي امرار حطمرت بترغاغام نقرو زلنا حقاون فتحاون حطوتات حزون كم منغستي نزي زلنا صقم نمفتح بتلمز حازو مدب كم زيلس تردانا لخونتات سلاز خونه كل ابال سالساي زور 7 عكاري نزي فليطو حطوتاتنا نكفتحلنا ابزخلنا قالسي حزون خمتلمود بحوار نكنوسنن مانتي انهو زلنا غازيطاو مغلصي تورغو محليو نقصالون حقاو حطو فتحاو حطو نقرب سلازلنا منغست شويدنا اينبل سلازلنا قرشنا ناب زيت دليرا حاوعلو اينبل سلازلنا بستوسنو ناي مرار حطمره بستوسنو اوالات محبر سالساي زور 7 عكاري كفتح زخل صقم الله يلنا ينامن كاب دحرح سلازي قلص نغر لنا منم عينت ترتبل مدب ناي سالساي زور 7 عكاري خمزه يولو مرغاغيصنا لنا دحرح نغورو مفتحي سلازي كل اوال بحدك نحتتلنا اب زخون يخون وان زغبر رخبي حزب مسحزبي اب محبر قطوا عيت العل قد سلازلو حزب تግራይ مس كلهم غراوت تساني خاناي مخبار ناي منبار لمدو اطناخير قصص لا يغبايلم امباسادر تولد غبرم ثم امباسادر نزغلصو اب غداي ركبات حزب ياديوم مسميتن 4.4 رديف مقله بفلي اب زغبرو صانحيتيو كيدان صغاي توسخلوم
أبي منجو هزبتات زجبر ركب حدنا سفترنا محبر قطاع عبيتهم هزبتات عبيك دزلون خينو منجو منجستات ستوم زخنا دبلوماسيا ومتأسسارن كله زلواز حدر سلاز خنا هزبت تجري دما كبي قدمو مس جرواب توتنكور زمدنا نفترة زمت هزبيو هز حزوان وننت خنا مس زخنا هزبي ركباتو كتنا خريج باكبلو أمباسادر تولد جبرو جليزهم ركب هزبي بمسارته منجو خلط حجرات اتحاد حزبي مستقال حزبي ركب غيرو اتركباتو دما مسارت فتيروس نتي منغستي صلو واحد يرو امونغو خلتيو حزبታት بستفطر ركب مخنيات اتي دبلوماسياوي زبحال ناي هاجرات ركبون زدنفع يعبي مسرح مالتي ومسرته طمات تزغبر نحزبي سلازي اتوم نابنت اب تግራይ ዘሎ ናይ ፐብሊክ ዲፕሎማሲ ዝንቀሳቀሱ አካላት ምስ ኣብ ሱዳን ዘሎ public diplomacy كساس أكلت بمرخاب تناهي حزب ركبات أسكتم كما عبيد بمقبار يدحريو أتي ناهي حزب ركب صنوعه نتأنا منغستي عرفمو أتي منغستي دما زبالة ناهي دبلوماسي وركبات كله يحجز الله مالتي أبوان بريتو قاد سيزب تقرأي أبش حنت شعت 277 متمرات بسنكي زقات محدقا درقي حزبنا نابي السودان انت سدد حزب السودان زرعي حالية المتحققازن كمو نابي قربا اوان زقات متنت تاوكينات تقرأي حزبنا داقم تمزابيلو نابي السودان انت أتو حنقو فايلو تقبيلوي مخنيات نايزي دما نوي حدما زغطارا وطئي تابنتا وركب كلتي حزبتاتي ويلوم أب حد اوان ناي 77 درقي بزو حزبي بتبيت زهلق لهم جزائي نيرو بزو حزب دما ناب السودان كسدر كيرنا يناشو تودى بمالك لا دخل تميت شي حزبي حزب السودان تقبلي يموت يالو يلو كفاء لهم تشجرني هم تميت ودي قام تقاري متصلو يلو تقبل حزبي زخونه يكون بعد منغستات يلاو طواب السودان امونغو حزب تقرين امونغو حزب السودان تمسري تزلو ركب حزبي السطومي مسرت زقباري سلازي زي متنخار يدلي بمداي سودان تقرأين زلهم تأثرت مالتي حزبي تقرأي مالت من سودان مالت نمالي أب تقرأيون كوميناي أبي السودان زلوا الرأي ما نم تقرأي مالت أنت تقرأيون ناب سودان مسكدة تقرأيون تيلو كمان نمتفلي سبحانه يفلتوه منغست إيرترا أبي على حزب تقرأي استفدت أنت توكينات مثل منغست إثيوبيا بملفان تساتفت أنت مخانو زخاخرو توم أمباسادر حزب إيرترا تقرأين حد عينت بهلي قوان دليت نزلوا حزب سلاز خنا تفلالي يكترف زيك بو حزبيو تزنح حونت داقم تتناخرون كغزل بابليك دبلومات لعل حلافنت اللوم كبلو حابيروم نحنا مسارت نايتي حزب إيرتران حزب تقرأين ركب كنقورز نخيل زقبا أول باتي ركب حزبي أقباب كايداي ازي كنز تودبه انت ناي تقرأي منقستون عملولو زفلطو نوعو كم سرعات كنقاساسينا يالهم كاب استفرالي محبرسب استواصاصو مالتي بعدمه بصوتا ببروفيشن ويفلطت نايت ستات كاب كل محبرسب كاب تمهور كاب تحرستاي كاب تنا كتما نوراي كاب دكنستو كاب دك تبعتيو بمسلت حزبي تراخيبو تزاتيو ناب صبق زمدناتات كمص زخيل نوعو بايتا زنصف ناي حزبي سرحتا تسرح ودابه منقساسن مفتار يدل أب كفلة كتما قدامي ويانا طابيا هاريا قبن سقات قبن المقناس كم بطابيا زحش سراحتنا سرحو كم زلو حلافي سطتها طابيا هاريا ايتمولو تسفاي حبيرم كب حلف عامة تر قبن سقات قبننا بزحش الدرجة وكوانتالهم حزون من اليوم زي تقرفو قبناتي في الصوم كم زلو ايتمولو تسفاي قليس امالو قبري وحيد دانيال توسخلوهم أب كفلة كتما قدامي ويانا طابيا هاريا بحبرة سبز فتصم الجبنات المقناصن زحشة وحس زخونة زلاق سلام زمتسن حبرة سبو داون بولكن كبابي انت حلون مسناي زتا أكلات تنابيو كب مسرحانيو كبلو حلاف زتا طابيا هاريا أيته مولو تسفاي حبيرو مس بوليس من الشا من عتوج جل مستهزو مالتي من عتوج جل تناهي الأكل ياو كم زتا كم محدارون كم كفلة كتما يخون كم طابيا فوادد كم سرح سلام زتان بدل بسرو تمر كم تون فواديدو صبوا سرحتنا تسرح يركب يكون جن مالت تو كلولان بزح زسق كايكونن مرت سرحت بتعمي سرح لنا جمرنا لنا سربنا زلاق مفتحي قوني لنا حسبنا يقم داجات داششا زي حقاوي عرات ويكعناي كوبلا زكايد لهم تبابتات ما حدا غابتاتنا معنا سقمتنا مساربنا لنا بزحون مالت كافتم داششا داجات خالي ندقمار فتشنا بزرخنا يوم بزح سوونا قصعتات بكبابي 8 كلتش كبابي قصعنا كستخاخل غيرنا زعشبون انا عشكا سلطعنا مالتي سمويا ان توالد 5 ساعات مالت تو شيشا خالي نا
ስርዓቶም ስለዝምልከት ዘሎን ናራእና ትጥምር ኮሚቴ መሰረት ስጉምቱና ወሰና ንርከብ ማለት ብተወሰኸ ኣይተሙሉ እቶም ዝፍጠሩ ገበናት ንምቕራፍ ዝተሰርሑ ስራሕቲ እኳ እንተሃለዉ ሕዚ እውን ክንደት ዝድለ ክቕረፍ ከኣልን ብፍላይ ድማ ሕብረተሰብ ኣብዚ ጉዳይ እኹል ግንዛቤ ብዘይምርካቡን ነዚ ድማ ቀንዲ ዕንቅፋት ይኾኑ ከም ዘሎ ገሊፆም እዮም ገበን ዝቐነሰ እዩ ማለት ሕዚ እናቐነሰ እዩ ዝኸስፍ ኢልካ ቀሊል ገበናት ተዘይኮይኑ ከቢድ ገበን ብጣዕሚ እናቐነስና ንርኢ ካዮም ተም ቀለልቲ ገበናት ዞም ምትላል ገለገለ ዝመስሉ ኣብኡ ንእሽተይ ናይቲ ሕብረተሰብ ግንዛቤ ናይ ምፍጣር ከድየና እዩ ተወሰነ ኣከባቢ 80 ነጋደገለ እኳ ሞኪርና ኣለና ጀማሚርና ኣለና ኣኪብካ ግንዛቤ ምሃብ ማለት እዩ ምውዳድ ጽቡቕ ይበቃ ከም ብኡ እንተቐፂልስ ንቐጻሊ መፍትሕ ከውን እዩ ዝብል ግምት ኣለኒ እንታይ እዩ ጎደና ኣብዚ ዝቋራረቕ ተኮይኑ ሎሚ ጀሚርና ፅባሕ ንገድፎ እንድሕር ኮይና እንታይ ይኸውን ኣብታ ተንቀሳቐስና ኣላ ንሳቶም ውን ህልም ይብሉ ግድፈት ዘለና ኣላ ካዕውፅና ወሉ ክመላለስ ስለዝኽእል ዘላቕ ዘሎ ሱቕ ኢልካ ዘየቋርፅ ስራሕ እንድሕር ሰሪሕና ዘላቕ መፍትሕ ከውን እዩ ዝብል ግምት ኣለኒ ነቲ ሓባሪ ማሕበረሰብ ፎረም ጣብያ ሃርያ ኣይተ ኣሰፋ ደሳለኝ ብወገኖም ብዝተገብረ ወዳድባ ዝሕሸ ክያደ እኳ እንተሃሎ ሕዚ እውን ገበንን ስጋኣት ገበንን መሊኡ ዝቕረፍ ሕብረተሰብ ሓጋዛይ እንተኮይኑ እዩ ኢሎም ብዝናይ ፎረም ተገበረ ብዝና ውጅለ ልምዓት ተገበረ ምስ ላዕሊ ብምርድዳእ ምስ ፖላይስ እውን ቅድሚ ኸዚ ንእሽተን ፈላላይ ነይሩ ፖሊስ ምልሻ ዝበሃል ኸዚ ግን ብሓደ ተዋዲዱ ብልገብረሉ ካብቲ ገበን ሙሉእ ብምሉእ ኣይጥፋእ እምበይ እቲ ገበን ቀኒሱ ኣሎ ኸዚ እውን ካብኡ ልክቕንስ እዩ ልክግበርሎ ካብኡ እውን ኸዚ ልግበርሎ ናይ መናእሰይ ላዓይልኻና ዘን ደቂ ኣንስትዮ ማሕበር ተጋደልቲ ማሕበር ጉዳኣት ኩናት ተመለስቲ ኣለውና ምስ ምልሻ ወዳይድኻ ለይቲ ቃትሪ ስራሕ ገይርኻ መዲብኻ ኣብ ፀጥታ ክዓስል ይደሊ ካብኡ እውን ሕብረተሰብ ዋና እቲ ሕብረተሰብ እዩ ፖሊስ ይሃሊ TDF ይሃሉ ለሃለዋሉ እቲ ሕብረተሰብ ጠንኪሩ ተሰሪሑ ከም ሌባ ብዙ ኣትዮም ብዙ ወፂኦም እንተይሉ እዩ ክስራሕ ይኽእል እምበይ ብጣዕሚ ኣቸጋሪ እዩ